دوكا راكي انتيا راكي الجند الاول في دارك، انت المسؤوله. لما الراجل يقضي شوية عندهم استهتار، راكم مسؤولين انتم الاولين. اولا tout ce qui est en boîte، نعاود ناكد، tout ce qui est en boîte métallique، plastique، parce que نسبه اللي يعيش فوق الفيروس فوق هذه كبيرة جدا، من 12 يوم حتى ل 9 ايام، من 12 ساعة حتى ل 9 ايام. désinfecter بالجافير، شيفونه، مسحي كاع les boîtes ديالك، الخضر، الفواكه، les sachets اللي تقضي فيهم. ديري grande bassine، ديري فيها الخل وحطي كاع الخضر، les légumes، les fruits و les sachets، حطيهم كاع، شليهم بهذاك الماء وجبديهم كاع sans exception.